نفذت القوات البحرية وسلاح الجو المسير والقوة الصاروخية عملية عسكرية نوعية استهدفت من خلالها 3 سفن إمداد أمريكية بعد خروجها من ميناء جيبوتي، وسبق ومارست عدوانها على اليمن. وكذلك استهدفت مدمرتين أمريكيتين في خليج عدن كانت ترافق سفن الإمداد. وقد نفذت العملية بعدد من الصواريخ والطائرات المسيرة، وقد حققت العملية أهدافها بنجاح بفضل الله. ويعد هذا الاستهداف لهذه السفن والمدمرات هو الثاني خلال 10 أيام. وفي سياق آخر نفذ سلاح الجو المسير عمليتين عسكريتين استهدفتا أهدافا عسكرية في منطقتي يافا وعسقلان في فلسطين المحتلة بطائرتين مسيرتين صباح اليوم، وقد حققت العمليات أهدافها بنجاح بفضل الله.